عليكم ورحمة الله. طارد للبلغم يتكون من ربع كوب من الخل، أي نوع من الخل، صناعي، طبيعي، تفاح، عنب، أي نوع من الخل. ربع كوب من الخل ومثله ماء دافئ، وربع ملعقة من الملح تستخدم كغرغرة. نضعها في الفم، لا نبتلعها. نرفع الرأس إلى الأعلى ونقول غ، ثم نعدل الرأس، نغلق الفم وننفخ من خلال الأنف، وبعد ذلك نستطيع التخلص من جميع البلغم. وتفاصيل وافية كافية في فيديو آخر سوف نضعه إن شاء الله في الرابط في أول تعليق.